لك يمه، مو كافي لعب بالموبايل؟ يعني هاي احسن من عندك، تزوجت وخلفت، انت هنا ظاله تلعبين بهذا الموبايل. ماما please، كافي، عوفيني، انا ما اتزوج الا الرجال اللي يعجبني. ظلي، ظل هاي هنا، ظلي راسلي. لك هسه خنقك، مو كافي عاد؟ شكو؟ لك يمه، وهذا جيراننا جاك وتقدم لك ومدرس فكهة، الله يفهمك، وزوجي وكوني حياة حلوة. انا ايش قلت لك؟ قلت لك ما اتزوج الا طيار، طيار. لك يمه، فات القطار يا طيار، حتى لحيتي صارت نفس حياة ابوك، شو تخليني اجاوب؟ ماما، اذا اجاني الطيار انا موجوده، يلا. هيك يعني هاي قافله يم؟ قافله الا على الطيار يطيرني، يلا. هو كنا فايت القطار، راح تظلين يم معنسه، ظلي. ها، ايش بيك ولك يمه؟ يعني شلون انت تظلين ساكته؟ شنو يمه؟ مو قلت لك اريد اتزوج؟ يمه، مو انا لحقت عليك من زمان، زوجي الزوج، لا تظلين يمي. يوم هسه انت مكلبي لي لا علي من زمان، هسه زوجيني، يلا. يمه، مو قلت لك قبل ولا طيار، طيار، فاز طيار. يا طيار، كنت اقول تيار كهربائي، طيارة. حبيبتي، يفيدك واحد انا مغولي، يفيدك ولا ما يفيدك؟ منغولي حوالي اي شيء، المهم زواج. كيف تدور تزوجي؟ لك يوم، يلا. طيب يلا قوم، خلينا نروح نجيبه. نو، خاف المغولي ما يقبل بيك، شوف وش شكلك. ليش؟ هات شوف ايش بيه. غير بعد هواي يعني صار شكلك. لين ظليت بالفرن هواي، يلا يلا. يلا، قوم. يلا. غير انت. ها يما، بشري. يما، شو بشر؟ بوتيتي. بتيزة باذنجان، اي شيء، بس قول. يما، المنغولي ما قبلوا بيك، ظل يما. ليش؟ ظل يما حبيبتي، ما قبلوا بيك. زين، هو ما قبل يما؟ ما قبل، ما قبل، ظل هنا حبيبتي. ليش يما؟ يما. راحت، وشو بيضل غير الهم؟ زوجوني لا احرق روحي. الله اكبر، قوم، خاف الجدر على الطباخ، قوم طفيه، قوم. طباخ. الله اكبر، قوم، خاف اندقت الباب، مو تشوفه، قوم. ماكو احد بالباب، ما حد. ايش فيه امك؟ الله اكبر، قوم، خاف تريدني، عبال انا بالغرفه، قوم صيحني. تريدك. قوم. دورت عليك هواي وما لقيتك. ذكي. الله اكبر، والله خبلتينا يا ام، ايش تردين؟ الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر! لكم انتم ما تفهمون؟ صار لي ساعة اقول لكم ديروا على وادي الذئاب، مو تعرفون متابعتها. ها عيني يا عاد، 5 مرات ادق عليك ما تجاوبين. انا قاعد ادخن. ابويا؟ شباب، انا هنا رجال البيت. ماشي، فد شوي، فد شوي خارج، يلا bye bye. ها وليك، شو تسوي؟ صاير رجال البيت؟ يا معود، استر علي، ايش بيك؟ ترى انا اخوك. ورق حبيبي، ورق ترى. ورق منين انا؟ ورق، ايه ترى، روح ها. ايش تروح مني؟ ما تقول له لابويا؟ ما اقول له، بس قول له. ما اقول له، بس اعطيني. اي والله خوش صفقة هاي، حلو. okay، هاي 2000. شنو هاي بعد؟ شنو هاي مال 2000 هاي؟ هذا الثاني. يلا، هاي مال يوم بعد ترى. لا يابا، هاي لحد هسه بعد انسى، اريدك هاي. تنمسح من دماغك. كان منين طلع لي هذا؟ اقول لك اريد فلوس. فلوس؟ فلوس اريد إيه. ترى اروح اقول اخذت له، مني هواية، اخذت مني. اروح اقول له ترى والله يدخن. والله ما عندي يعني، بعدني حتى. حبيبي اعطيني، انا ما عليه، ترى اروح اقول له يدخن والله. يابا والله بس هالمرة، على باكر. انا ما عليه، راح اقول له يدخن، اعطيني فلوس. قل له يا اخي، قل له انا ادخن، انا ادخن ولا ابوي، تعال. استغفر الله، استغفر الله، استغفر الله. يابا. طيب ايش فيك؟ انا ادخن، انا ادخن، ابنك صار له سنتين يهدد بي، انا ادخن، يلا اضربني اضربني. ابني دخن وانا ايش عليه؟ هو انا ابوك، شنو يعني دخن حبيبي؟ يعني انت عندك عادي دخن؟ اي بابا ليش لا؟ هاك هاي جيجار، ها يلا دخن، لا تصير عصبي، هاك هاي الدواحه، يلا دلل. يالي عود انت ابويا. هسه ما تريد؟ يلا. ابنك صار له سنتين يخط بيه. يخط بيك شنو بابا؟ فلوس. اي غير مسوين سلفاني وانا كنت ادز عليك. لعندين نطلعهن يا حبيبي. لك اسمار، ها شنو؟ شو عم تساوي؟ اهلين علي، شو باك هيك عصبي؟ لا شو باك ولا باب، انا هلا عرفت انك زاحف، عم تزحف الغزل صاحبتي؟ لك شو انا علي؟ شو زحف شو غزل؟ شو غير صوتك بسرعة؟ عبالك ما اعرفك؟ لا غيرت صوتي ولا شيء، يلا اطلع من هون، خاف عبالك انا اسمر، انا اسود ترى، دير بالك لك يلا. شوفوا لا طفيت الكهرباء يا الفقر، نمشي نطلع برا نكمل كلامنا يلا. شو لو عم تصرخ بالبيت وخابصنا؟ شوفوا لا النبرة هي ما عم تنفع معي، بعد مالك دعوة بغزل. وانا مالي دعوة فيها، هي تحركشت فيني. تحركشت؟ ومين اللي دخلها خاص؟ هي دخلت لي. شلون دخلت لك؟ بدك اسألها. تحلف انك ما كتبت لها رسالة على الخاص؟ لا ما كتبت لها رسالة، كتبت لها message. وشو فرق الأولى عن الثانية؟ ايه بتفرق، ال message 3 حروف وذيك ما ادري ايش قد، الله يعلم. اقسم بالله اقسم بالله لو سحبت لها مرة ثانية بدي اوصاك. ايه مو قدامك عود ازح. لا والله ظريف حضرتك. لا ظريف ولا شيء، انا لا اسمر ليك. لا ليك مال ثلاجة ولا ليك مال مجمدة، الاسمر على روحك ولا شو قدامك رافة البدر؟ لا نصرة الجدر. ولا لا تتمسخر على نصرة، انت ما سامع اغنيته على الموت اختنقنا؟ لا انا ما بسمعه، بسمع نور الدين. هو لساته دين؟ لساته دين وما راح اوفيه. خلاص وانا شو علي؟ لا توفيه. طيب اسكت. ولا عاد تزحف لغزل، فاهم ولا؟ ما بزحف لها. لا تزحف. شو بدكم؟ شو المشكلة؟ مين هيدا؟ مين انت؟ ولك وانا غزل يا زوحيف. انت غزل؟ ايه. وانا صاير اسمر وانت علي وصار ساعة نحكي تركي. خليني قاعدة. طلي هيك. أنا ما أتزوج إلا يلا. هاي يما ايش ريك؟ يما شو؟ شبش اليوم المنغولي ما قبل بيك، ظل هنا ظل معنسة علي. بيك؟ دورتك هواي ما لقيتك. والله انا ما بعثت رسالة، بعثت لها message. وشو الفرق بيناتهم يعني؟ يلا. ليش هيك؟ حلو والله قوي. لا تصيح ولا بترفع صوتك، انت زاحف الغزل الرهف. رهف مين؟ ولك لا تصيح ولا ترفع صوتك، انت زحفت الرهف على الخاص. غزل والله اسمها. ولا لا تزحف لنصر. يا.